بزاف، و 7 وقسما 7 و7 دقائق، خصنا نص ساعة باش نوصلو. ما جاي حتى واحد. ايوا دجاج جيت. Pardon, monsieur. Ouais. الرادار هو اللي بقى. الكسيدة اللي دايرة راه، ولكن باقي زحام. وصافي هنايا خصها تسرح. كسيدة دازت. او انت اش كدير؟ اصلا الرموكاش ما عندهمش حق يدوزو من الطروازيام فو، وخشيوني الوسط. سير اخويا ندوزو من هنا. مالك؟ دابا جيماجين كون جايب طوموبيل. وايا ندوزوش مندوزوش. شوفوا داك اليمن ليمن كيكون زوين بالمرات. لا هاد المرات اما الا كان بحال هاد الطاكسي اللي داز راه ما كيبقاش زوين. غنديرو ليهم هي ايوا ولا وحشومه وما غدوش تا. واو فين هوت. الرق عصبوني
لوطوروت هادي. ديما سبحان الله الطاكسيات كيشدو لك هاد الجهه طوبه. شوفوا شي جهه اخرى، هاد جهه عمرات فيستا. عندك منين ندوزو كاين شويه. لا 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 وين نمسحوا الكوبرو صدقنا. اختي الحاجه مبغيتش نخلعك ولكن ما بغيتيش تعطيني باتساع. واخونا واخونا حشومه كاع حشومه كاع بيع كل شيء وشري فينيكس. كنت نقول لكم بيع طوموبيل وشري موطور، ولكن ماشي اي موطور، شري فينيكس بحال هذاك مرايات اوشيت، مرايات داخلين وسط الكيدون والو رقاوق. شوف فين وصل، شوف ماشي بحال هذا عندي انا نبقى نضارب مع لي ريترو. دابا نشد واحد اليمين بلاتي الفينيكس تتخوى الطريق واحد شويه لا والو، اصحاج تا هو ما مسلكش. فينيكس فينيكس هو الحل. كون كان كلشي عنده فينيكس ها هو كاع ما يكون هاد الزحام حق الله. انا عندك هادشي بالي على سبه صدقون طيحينو. اوباس نشعل الفار. ندير ليسونس سنين ندير ليسونس خويا. المرايه اختي المرايه عندك باقا على سبه، مبغيتش نقيسها والله. ميرسي بوكو. ديك ماتشكا يقلب تما شي تليفون ولا المهم مع هاد الزحام هذا بنادم جا الصهد بحال الدجاج وغادي بشويه ضرب لك التليفون كان هنا. خونا ندوزو من هنا واخا نهبطو هنا. اوب رويضه ولا مسحبش ليا ديرك. بلاتي انت كتسابق اصاحبي، واش غتخشى هنا؟
طابق على والو اصاحبي. بنادم ما فهمش انا. يب ندير واحد اللعيبه كان هنا شخونه ماشي ديال قويله، هادي وحده اخرى زرقاء. سير على الشارع، سير على الشارع. ما لقيتش منين نطلع. اوب اي شي تسارق وعندك تزلق. اي ديري المراية الله يرحم لك الوالد. يب شوف هذا ما ناويش دونك نديروه. لا واه ما استخدمتوش. عمي الحاج ولا ماشي الحاج انت؟ دابا هذا علاش شاد اليمين باش حنا نشدو اليسار؟ لا الريترو لا. ايو يو الله يسهل لي ليسانس بالله. ابد صار هذا ناري 20 ولا درهم راه بيسال. خصني نطلع ندير ليسانس. ولا شي نتعلموا الكابراج نوليو نديرو داكشي ديال البرازيل. غنتعلم البرازيليه تاعي الصغليونيه. ما عرفت حتى فين وصلت. غير هادي كنتبخش. ياه فاز نو نمشيو ثاني نشدو شويه اليمين غتكون خوا شويه. ما خوا والو اشيري الكاميو. لا زاحمه انا القضيه. ويت منيت نجربو هادي. ناري شنو خارج هنا؟ سينيال هذا سينيال.
سابقوا. شكرا. اش كاين هنا؟ امبيلونس. انت الاول اخويا. وايا راه لومبيلونس هادي مريض هذا. ويلي هذا مريض اصاحبي. ضربني تا انا. You know what? هوبلا سارع شارك. سير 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 سير. ايوا كاين الحفاري. بوك طن ويرد. مع الناس منين نطلعو او غادي نتالي. اليوم الغبارية سمحوا لي انا شاف واخا ندوزو من هنايا. شكرا. الروينة شنو واقع هنايا؟ شي كاميون مقلوب ولا شي لعيبة؟ شي حاجة في كبوب الزيت. اي ما عرفت شنو واقع هنايا. I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in the cradles,